أصدقائي صديقاتي، في طبق جديد اليوم غادي نقدم لكم سلطة صيفية سهلة. معنا عندي هنا الخس، عندي هنايا إبلي اللي déjà سلقتو. المهم خضرة كلشي عندي موجوده. عندي البطاطا بطاطس، وعندي الجزر خيزو تا هو مسلوق طريفات صغار، وعندي جلبانه، ال maïs، thon، الزبيب للتزيين. غنحتاج شوية ديال الخوخ، l'avocat، شوية ديال المكسرات والزيتون. بسم الله على بركة الله نبداو. اول حاجة غادي نزيدها. بالنسبة la sauce، انا عندي هنايا صوص دايرة فيه l'avocat والزيت العود والحامض. اول حاجة نبداو بها، نبداو بالخس. عندنا الخس ديالنا نحطو بحال هكا. غنضيف إبلي، كلشي مسلوق فيه الملحة من ال départ. المهم السلطة غتكون صحية ما فيهاش بزاف الزيوت. C'est bon. إبلي نديرو بحال هكا. نضيفو الجزر، نستعمل يديا باش نخلط شوية هكا. البطاطا، غندير واحد شوية زيت العود من الفوق، اختيارية طبعا، الا بغيتو تزيدوها مزيان، ما بغيتوش بلاش. غندير واحد الحركة هذه شوية باش نخلط، باش ندمجو شوية مع بعضياتهم. C'est bon. نسيت إبلي، عفوا نسيت ال maïs. صافي غنعمل بحال واحد شوية بحال هكا. ساهله ماهله وصحية ولذيذه، كتشبع دغيا. غنضيفو ال thon حتى هو. كان من الفوق باش يبان. الزبيب، ماشي مشكلة، ما تاكليش الخوخ خليه عسلية على جنب. زويتينات طبعا، هذا غير التزيين هكا هكا شوية هكا شوية. الحبيبة ديالي. مشماش ها طريفه ديال l'avocat. مكسرات، شوية الكركاع، شوية اللوز. صافي هي السلطة ديالي واجدة، سهلة مهله. هانتوما نحيدو هادشي اللي طاح هنايا. الطبق ديالي ها هو واجد. هذا طبق عائلي. la sauce كنحطها séparée، اللي بغاها كيزيدها. Donc هذا هو الطبق النهائي، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. هذه هي السلطة ديالنا، شوفوا تبارك الله كتشهي، شوفوا كي متنوعة، يا سلام. نتمنى السلطة تكون نالت الاعجاب ديالكم. الى عجبتكم ما تنساوش ديروا لي like للفيديو، commentaire، قولوا لي الراي ديالكم في التعليقات. ما تنساوش تقولوا لي الراي ديالكم في التعليقات. كما قلت لكم بنتي subscribe. subscribe. الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.